لو سألت أي حد يعني إيه براند، 90% من الناس هتقولك البراند هو اللوجو أو شكل الشركة. بس الحقيقة إن البراند مش اللوجو خالص، واللي هيشوف الحلقة دي للنهاية هيعرف إيه بالظبط البراندنج، وإزاي المصمم الشاطر يبني براند محترم مش مجرد شكل حلو وخلاص. في الحلقة دي هفهمك 3 حاجات أساسية. أول حاجة الفرق بين البراند والهوية البصرية. تاني حاجة المكونات اللي بيقوم على أساسها أي براند ناجح. تالت حاجة وإزاي كل ده يفرق في شغلك كمصمم محترف. فلو أنت مصمم أو صاحب بيزنس صدقني الفيديو ده ممكن يغير طريقة تفكيرك في الشغل كله، فركز معايا. تعال نبدأ من الأول خالص. كلمة براند يعني الانطباع اللي الناس بتاخده عنك، مش عن طريق اللوجو ولا الألوان، لكن من خلال كل تجربة بيعيشوها معاك، من أول ما يسمعوا اسمك لحد ما يتعاملوا معاك أو يشتروا منك. ببساطة البراند هو أنت أو البيزنس بتاعك في نظر الناس. إنما بقى الهوية البصرية دي طريقة بيعبر بيها البراند عن نفسه، لكن البراند الحقيقي هي الصورة اللي بتكونها الناس جواها عشان تبقى انت فاهم يعني ايه براند. يعني مثلا لما اقول لك ابل، اول حاجه هتيجي في دماغك ايه؟ مش بس الموبايل او اللوجو بتاعهم، لكن هتحس باحساس من الفخامه والرقي. الناس دي قدرت تخلي كل تفصيله فيها تحكي لك نفس القصه، من شكل العلبه لطريقه الاعلان لاسلوبهم في التعامل، وده بالظبط المعنى الحقيقي للبراند الناجح. خليني اقول لك مثال تاني علشان الصوره تبقى اوضح. لما تسمع كلمه نايك ايه اللي بيجي في بالك؟ الرياضه، الحركه، الطاقة. نايك عمرها ما كانت بتبيع جزم بس، هي دايما بتبيع احساس بالقوة والعفوية والتحدي. وشعارهم جاست دو ات مش مجرد كلمتين، ده اسلوب تحفيزي لاي شخص بيتعامل معاهم. يبقى السؤال هنا، هل الاحساس ده جه من اللوجو؟ لا طبعا، جه من الطريقة اللي هم بيتكلموا بيها، ومن التصميمات اللي استخدموها، ومن الفيديوهات، ومن كل حاجة عاشتها الناس في التجربة معاهم. ومن هنا نقدر نقول ان البراندنج هي العملية اللي بيتم فيها بناء الاحساس ده. يعني ايه؟ يعني ازاي توصل لجمهورك احساس معين ويخليه كمان يربطك بيه دايما. دي بقى اللعبة والهدف اللي المصمم لازم يكون فاهمه وهو شغال. مش مجرد الوان شكلها حلو وخلاص، لكن الوان بتوصل لاحساس معين. يعني مثلا لو انت هتشتغل لبراند شبابي فهيكون في الوان مختلفة وانطباعات مختلفة، حتى اختيار الفونتس والخطوط هتكون مختلفة، غير لو بتشتغل لبراند بيخاطب فئة اكبر سنا. هتلاقي برضو انت مراعي جدا ان الفونتس يبقى بسيط ما فيهوش حركات، تحاول تكون الالوان وقوره، ما تبقاش الوان حركه وبهجه زي الالوان الشبابيه. فدي بالظبط الحاجات اللي انت لازم تبقى فاهمها وانت شغال في التصميم بتاعك لو انت بتشتغل لبراند. اللي بيميز المصمم وخصوصا في العصر اللي احنا فيه ده بقى، وعصر الذكاء الاصطناعي وعصر الاي اي، انه يكون عنده رؤيه، ما يكونش بيصمم شكل وخلاص، يكون فاهم المعنى اللي هو عايز يوصله من التصميم بتاعه. وتعالوا كده مع بعض نفكك البراندنج لعناصر بسيطة. أول عنصر معانا هو الرؤية، ودي الفكرة الكبيرة اللي البراند عايز يوصلها. زي مثلا نخلي التكنولوجيا أبسط، دي مثلا رؤية براند أبل. تاني حاجة الرسالة، ودي الخطوات أو الطريقة اللي هتوصل بيها رؤيتك للناس. تالت حاجة ودي حاجة مهمة جدا، القيم او المبادئ، يعني دي المبادئ اللي البراند هيعيش بيها، زي الثقة والشفافية. دي حاجات بتلاقيها في سياسات البراندات الكبيرة في تفاصيل بسيطة جدا، بس بتلاقيها دايما سمعت معاك، زي خدمة الدعم، زي خدمات ما بعد البيع. والنوع ده من التعاملات الخاصة بالبراندات. كل براند بيكون ليه طريقته، والطريقة دي بتفرق كتير جدا في رؤيتك للبراند. رابع حاجة شخصية البراند، يعني البراند رسمي ولا شبابي، الطريقة اللي هتوضح بيها الشخصية الخاصة بالبراند بتاعك. وده مثلا اللي هتلاقيه في الفرق بين شركة مايكروسوفت وشركة ابل. هتلاقي دي ليها طريقة ولها شخصية، ودي لها شخصية، ودي ليها اهداف، ودي ليها اهداف مختلفة. فشخصية البراند بتظهر في التفاصيل دي. خامس حاجة الصوت او النغمة اللي بيتكلم بيها البراند وهو بيتواصل مع جمهوره. يعني هل بيتكلم مع جمهوره فريندلي كده، ولا هل هو فورمال ورسمي؟ فدي نقطة برضو بتكون مهمة وانت بتأسس البراند بتاعك. سادس حاجة ودي النقطة بتاعتنا احنا، وهي الهوية البصرية، الجزء الخاص بالديزاين، ودي اللي بيجي فيها شغلنا كمصممين. الالوان، اللوجو، الخطوط، طريقة التصوير، التناسق العام للبراند. بس خلي بالك دي اخر مرحلة مش اولها. فلو عايز تشتغل لبراند صح لازم تكون فاهم كل اللي فات ده قبل ما تبدأ في عملية التصميم او الديزاين. انا شخصيا لما بدأت افهم الكلام ده بدأت ابص للموضوع بشكل مختلف خالص وانا بصمم. لما تفكر كده هتلاقي البراندات الكبيرة
كل تفصيله في الديزاين بتاعها او في التصميم ممكن ما تبقاش مبهره ليك بشكل كبير، حتى بتاعت المتدربين. يعني هتلاقي في تصميمات كده الناس بتعملها بتجرب فيها وبتست فيها احلى من تصميمات البراندات، بس كل تفصيله لو انت بتشتغل لبراند هي خاصه بشخصيته هو. يعني مش لازم شخصيته دي تبقى احلى شخصيه، بس دي شخصيته. مش عارف بقى قادر اوصل لك الحته دي ولا لا. انا مثلا شغال مثلا لبراند زي فودافون وليه الوان خاصه بيه، هل لو في حاجه احلى ينفع نعملها بقى ونتجاوز شخصيه براند فودافون؟ لا، مش هينفع. هنشتغل بشخصيته هو، حتى لو ده مش احلى حاجه او ده مش احسن حاجه. فلما تفكر كده في اي براند هتلاقي ان كل تفصيله في البراند بيبقى ليها معنى. حتى الالوان بتكون مرتبطه باحاسيس معينه. هتلاقي الوان زي الاحمر الغامق والاصفر والكلام ده بتحفز الجوع، فهتلاقي في تفاصيل مقصوده انت ممكن ما تكونش تعرف عنها حاجه، هي بس بتولد لك احاسيس معينه. هتلاقي براندات كتير من غير ما تشوف اللوجو بتاعها تقدر تستنتج هو ده انهي براند بالظبط من اسلوبه، سواء في التصميم او في العرض او في التنسيق بتاعه. لان البراند مش بيحاول يطلع لك شكل حلو، هو بيحاول يخلي طابع معين مرسوم في دماغك عشان يعيش اطول فتره معاك. وبرضه هتلاقي في براندات بتفشل كتير لانها مش ثابته، بتبقى عايزه تتجدد بشكل كبير، فما بتبقاش قادر تثبت لها طابع جواك، او هي ملهاش هويه ثابته للجمهور بتاعها. وده بيكون فشل بسبب البرفكشنزم، او ان هي عايزه توصل لان هي تبقى احسن. بس مش فكره البراند ان هو يكون احسن، فكرته ان هو يكون نفسه. دلوقتي بقى خلينا نتكلم عنك انت كمصمم. ليه البراندنج مهم جدا ان انت تعرفه؟ لانك لما تفهم البراند صح هتقدر تعمل تصميم يخدم الهدف مش الشكل، وده هيخليك دايما مطلوب. لان صاحب اي بيزنس محتاج مصمم فاهم الفكره مش بس بينفذ طلب. البراندنج هيساعدك كمان تفهم السوق وتتعامل مع كل مشروع بطريقه مختلفه. مش كل عميل هتعامله زي التاني، وانت كمصمم لازم تفهم روح البراند قبل ما تبدا في تصميم اللوجو او الديزاين بتاعك. المصمم الشاطر مش مجرد شخص بيعمل شكل حلو، المصمم الشاطر هو شخص بيعمل شكل عشان يوصل لهدف. وفي عصر الذكاء الاصطناعي والسرعه اللي احنا فيها، اللي هيفضل مميز هو اللي عنده فهم حقيقي مش مجرد تولز وادوات. الذكاء الاصطناعي ممكن ينفذ لك لوجو في ثواني، لكن مش هيقدر يبني او يفهم الاحساس اللي انت هتفهمه. وده دورك انت كمصمم فاهم براندنج. لو فهمت يعني حاجه من اللي انا قلته في نهايه الحلقه، لو وصلت للنقطه دي فانت دلوقتي فاهم البراندنج بعمق، وفاهم دلوقتي الفرق بين البراند والهوية البصرية، وعارف كمان العناصر اللي بيتبني عليها اي براند، وفهمت كمان ازاي كل ده هيأثر في شغلك كمصمم. فلو حاسس ان انت استفدت من الحلقة دي ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو مش مشترك، ويا ريت برضه تكتب لي رأيك في الكومنتات عشان الموضوع ده بيفرق معايا جدا. كان معاكم احمد غزالي، واشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله. سلام.